صح ماشي، انت يلا. صح. انا انسان، انا مثال قذر. دلوقتي بس كمل ليه بقى القرار ده؟ ليه خدنا التشيك بوينت؟ بقول لك ايه، تعالى نعملها لا تاني. ليه بص بقى يا جدعان، عجبتني قوي. راجل صانع تعالى نعملها تاني محتوى بقى. وهيقرفنا. انا جيت وحشتوني. اول فيديو بعد سلسله رمضان اللي عجبتكم جدا جدا، وانا مبسوط الصراحه باللي انتوا قلتوه واللي قريته واللي شفته وكده، وكنتش متوقع ده الصراحه. وفيتوا وظبطتوا الدنيا بصراحه. بس قبل ما نخش على الفيديو عايز اقول لكم ان سلسله رمضان زي ما كنت قايل لكم ان احنا هنطلع فلوس للخير، نعمل بيها خير. فطلعنا الفلوس دي وشاركني برده وزود معايا في الفلوس جامايكا، وبعتناها لمؤسسه او مؤسسه خيريه يعني بتعمل اطعام في تنزانيا. يعني انت تبعت لهم الفلوس ويذبحوا خروف وياكلوا ناس محتاجه ده قوي، وبيبعتوا لك اثبات ان هم عملوا كده، وبيبعتوا لك صور وفيديوهات لان ده حصل فعلا. زي ما قلت لكم دي مؤسسه وعملت كده في تنزانيا، بتاكل عدد ايا كان هو قد ايه. فان شاء الله يعني ربنا يتقبل ويجعله في ميزان حسناتنا وحسناتكم وحسنات اي حد شاف السلسله. بس يعني كنت عايز اوريكم يعني او اوريكم الاثبات اللي ده حصل فعلا. النهارده هنلعب لعبه كاري ذا جلاس، او اللي هي لعبه بنشيل ازاز قدام بعض وبنتعصب على بعض وبنخسر بعض بصوا يعني كان معايا مين بقى؟ كان معايا بيستي. حلو بيستي فاهم. يلا بس فلو الفيديو بقى عجبكم ما تنسوش اللايك وما تنسوش السبسكرايب، واسيبكم مع الفيديو. ايه ده؟ اوكي انا دخلت. استنى انت عندك حاجه بتحصل؟ وانا مالي؟ هو ايه ده؟ ازاي اتكسرت يا اسطى؟ اشتغل اهو. انا معاك. هتمشي انت ورا ولا هتمشي انا ورا؟ انا بس وانا عندك جسمي بيموت كده. ايوه بتتمدد مع الازاز. طب دراعي وجعني بس. بص الوضعيه دي وحشه قوي، ظهري وجعني والله. بص عشان نبقى فاهمين مين اللي هيمشي بظهره ومين اللي هيمشي بوشه. هتمشي بظهرك ولا هتمشي بوشك؟ انت كده يعني امشي بظهري. انت هخليها طب استنى يا اسطى بقى. بص متحمس اوصل الازاز. امشي كده. انت بتسحبني صح؟ تقريبا. طيب ماشي. يعني انت بتسحبني. ماشي يلا روح. امشي بالراحه ليه؟ استنى روتيت بالايه ده؟ ازاي عملتها ازاي؟ يعني انت هو ايه وضعيه الشماعه دي؟ كتافي وجعني. ده تمرين كتاف. استنى انزل. لا استنى. طب ماشي، كليفت كليك ورايت كليك بيهوبا كده وبينزل ويطلع ازاي بقى؟ استنى اعدل كده. استنى بس ارجع تاني كده الحركه اللي انت عملتها هو استنى واحنا استنى بس عشان هو الازاز هيجي من ورا، هيجيبنا من هناك. يا اسطى فين؟ انا بقالي ناحيه. انت اللي انا البرتقاني. طب ما ايوه يعني انا وشي هناك وانت وشك هنا. تعالى كده يا اسطى بالراحه. ايه ده؟ بالراحه عشان ما يكسرش. ميل بقى. ما تمشيش معايا يا اسطى. ميل. استنى ايه؟ انا مايل ازاي؟ كده اهو. ارجع بقى بظهرك واحده. ليه نرفع؟ ما مش محتاجين نرفع عشان ما تلمسش الارض يا صاحبي. عشان ما تلمسش الارض. ماشي تعالى يلا تعالى. اعدل. استنى اعدل. ارفع ايدك فوق. ارفع ايدي فوق. كل حاجه انا رافع على الاخر. انا بص كتافي عامله كتافي هتتكسر. استنى عشان انا ايه؟ انا على اخر. مايل كده سيكه بس اهو. بس خلاص. ارجع بظهرك. استنى لا ارجع انت اللي بظهرك. انا رجعت بظهرك. ليه هتنط ليه بالراحه؟ لا لو هتنط استنى بقى، عشان لو هتنط انا اطيم عشان لو هتنط اطيم انا بقى. اطيم الايه الزقه يعني وانت بتنط. ما انا هنط ما انا هنط عشانك معايا. ماشي طب روح. بص بقى اعدل. حلو. انت هتنط وهترجع بظهرك، اروح انا زائق معاك. تعالى قرب كمان اهو. تاني بس وسط هيتكسر من نط بقى. نط. جاهز 3 2 1 وانا هزق. ايوه لا هنعد بالعكس ولا بالطول؟ انا عد قصدي 3 يا عم 2 هو 1 ترسيمات. يلا اي حاجه. 1 2 3 ماشي يلا 1 2 3. ايوه هي دي اللي عايزها. بص بقى هنعمل نفس العكس بس هنا وانا بنط انت هتسحب. ماشي يلا. بس 3 2 1 بقى المره دي عشان نبقى انا الاثنين. بس قرب قوي يعني قرب قوي فاهم. قرب قوي. ماشي استنى انا هرجع اهو. بس انا كده تمام اهو. يلا. بس 3 2 1. حلو ده والله جامدين. تعالوا عشان دي ما خدتش منها. دي عاديه دي. يلا روح بقى انت. بس اهدى بقى. واحده. خلي بالك بقى من البراميل. في براميل. ليه؟ ممكن تتكعبل اعتقد ولا مش هيحصل حاجه؟ لا ما فيهاش حاجه. طب خلينا رافعين على عالي. ما انا كتفي وجعني. معلش تمرين. حلو سهله. ايه دي اللعبه الصعبه اللي مروان بيقول عليها؟ هو بيصنع محتوى انت فاهم. احنا عادي احنا خش بقى لف انت. هتمشي بقى منين بقى؟ من هنا شمالك ولا من يمينك؟ ما لهاش غير ما انا اكيد مش هخش من الحته الضيقه دي. خش يمينك. خش انت يمينك يمينك انت يا اسطى. ماشي طب عكسي بقى. ماشي واحده. يلا
شمالك بقى وبظهرك. ايوه وانت خش بقى شمالك، انا هخش كده. ايوه عيب بقى أيوة عيب بقى، بس احنا تعال. ناس عندنا كرسي جيمنج، تعال. خلي بالك. تعال. اه. طب بقول لك ايه، تعال نعملها لا تاني. ليه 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 ليه؟ بص بقى يا جدعان، عجبتني قوي. راجل صانع تعال نعملها تاني محتوى بقى. وهيقرفنا. ايه ده يلا. حلو، ده في تاني. تشيك بوينت. ماشي. انا بقول لك انت فاكر ايه؟ انت عشان تعال. كده جريء يعني وقلبك جابك. المره دي هنعملها من هنا، المره دي هنعملها من هنا. تعال. ماشي يلا سهل. مش جايباني. سهل خش خش روح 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 كم. في ايه اللي بيحصل؟ مش ماشي ماشي يلا. اروح انا ماشي، اروح ما انا ينفعش. اروح انا اروح انا. ماشي اروح انا. اعدل اعدل. ماشي. طب بص عشان انا عندي الازاز جوه البتاع اصلا. ماشي يلا. تمام كده انت جاهز؟ يلا يلا عكس أنا بقى، جاهز. أنت جاهز؟ عكس عكس. حلو أهو. يلا تعال ارجع بقى. تعال. ارجع. تعال. عايز تعملها تاني ولا خلاص؟ لا خلاص تمام بقى عرفنا. هتخش انت الاول ماشي، يا اسطى. ارفع ايدك. وسط ماشي. خش خش انا يلا. نط انت بقى. نط يلا. ايوه انا اهو. يلا. ايه ده بقى؟ صح سهل. استنى. بص بقى دي بقى انت فاهمني ها؟ والله صح. اه تعال عليا شويه بس، تعال عليا كده موصلا. ايوه بس جاهز. لا هي صح كده. يلا. واحد لا 3 2 1 1 3. 1 2 3 صح. 3 2 1 يا اسطى. يلا 1 2 3 يلا. يلا. واحد. انت ما واحد. بتعدش. طب يلا عيد عشان تاخد في انت راجع ليه؟ تعالى خلاص. ماشي. تعالى. انا قلت ما ازعلكش لا، والله. مش محتاجه. تعالى. يلا مكبرين الموضوع. يلا روح بس اروح انا. روح عشان بحب امشي بوشي. ارفع فوق بس. حلوه دي. تشيك بوينت. يلا تعالى. اجي فين تعال. طب ليه العذاب؟ ما انت ليه بتفاجئني؟ ما فيش غيرها يا اسطى. ما فيش غيرها. ماشي يلا. تعالى. يلا هوب. حلو على بعديها لما تتساوي. هوبا. ماشي عادي في لا على الله. فكره انا عملتها، والله انا عملتها. يلا. يلا ايوه استنى. يلا جاهز. يلا. هوبا. ايه ده بقى؟ انت ازاي وقعت في جواها بقى؟ لاج. ماشي يلا. استنى. حلو مش عارف انا فين والله. استنى. يلا. لا يا اسطى بقى ما كده بقى. بص هقول لك حاجه حلوه. هننط على الاولى اثبت بقى. ايه ده خالص. نقرب. تعالى اظبط. جنبي. اظبط ايه؟ اظبط. ايوه اصبر. ممكن ما تستعجلش. نط بقى. نط يا اسطى. يا اسطى لازم تحسبها يا اسطى. انت ليك في الفيزيائيه. انا ليه في لسه ازاي؟ سرعتها وهي طب جايه. يلا طيب لسه يلا دلوقتي. ماشي. بص اهو. ايه ده ايه ايه ده بس حضن كده حضن. والله ما اتحركت. تعالى قدامي. روح عكس. تعالى انت بقى. ماشي يلا. ايه يا اسطى الله يخليك يا اسطى. الفيزيائيه دي فيزيائيه. انا مش عارف انا وشي فين. انا مش عارف انا بص فين اتجاه. ما انت نطيت بعد كده قلت يلا. ايه من ده؟ هنا. ايه ده خالص؟ لا يعني بقى ايه ده؟ ما انت مش عارف انت بتلف كده طب ليه؟ والله ما بتلف بلف. كده. انا سايبك كده. طب انا ليه واقف كده؟ ارجع ورا شويه بس. اهو. بس هننط هو ايه اللي امتى؟ بيحصل يا اسطى؟ في اللي جاي. يا اسطى مش عارف احنا واقفين على صابون. هو مش انت اللي بتعمل كده؟ والله ما بعمل مش انت اللي حاجه. بتعمل كده؟ لا يعني مش انت اللي بتعمل كده؟ انا سايب كل حاجه. طب جاهز؟ هننط. يلا يلا نط. يا اسطى انت وحش قوي على فكره. انا كويس. طب انا امشي. بص تعالى ناخدها بس ماشي أنا عادي. مش عارف شفتها ازاي. هنمشي ولا ننط؟ وضح كلامك. ماشي اهو. هنعمل ايه؟ هننط لما اقول لك ننط. اجهز. ماشي. تعالى جنبي. اهو ما تنطش دلوقتي خالص. حلو. تنطش اول ما دلوقتي تقولي نط انط. ماشي. اجهز. ماشي نط. حلو هنمشي بقى. هنمشي دي عادي بس تعالى بقى كده. اول ما تقولي. لا مش هنمشي برضه. هننط؟ هننط برضه. تعالى جنبي ماشي. بس. تعالى الزق فيا بس. أهو. ايوه بس كده. لا مش كده أهو. ايوه كده. اهو بس. يلا اجهز بقى. قول يلا انا نطيت. تعالى بقى انت. حلو. اهدى بقى. بس. لف بقى ايوه ماشي. لا ما تقولش كده كأننا اللي بوقعنا. ما تقولش كده أنا كأننا اللي بقول بوقعنا. لك. لو سمحت احترم نفسك. حضن بس. حضن شويه. حضن ايوه بس. انا محضر. لما تروح بقى لما تروح هنيجي. لما تروح عندك. يعني ايه دلوقتي يعني؟ يلا يلا. حلو. ايه اثبت. حضن اثبت. ايوه ماشي. لما تروح بقى عندك انت عشان نقدر مع بعض. قشطة. ماشي يلا جاهز. يلا روح. حلو. اثبت. ايه اثبت. دلوقتي ليه ماشي. بسرعة. اهدى دلوقتي ليه يا عم. بسرعة. بس. لما تروح. يلا. حلو تشيك بوينت بقى. ايوه تشيك بوينت. دي طب ما تخافش. دي فيها 2 اوبشن. ممكن نمشي كده، ممكن نمشي ورا بعض عادي جدا. تحب ايه؟ يلا. انت ما قلتليش تحب ايه؟ ما هو ما انت ماشي. جبتها. يلا. يلا ماشي. دي بقى لازم بقى ايه؟ انا هنط هنا وانت نط في الثانيه. لا ليه بقى؟ والله الوضع ده مريح. ليه والله؟ استنى والله ليه؟ ممكن اعمل كده؟ لا عايزنا نبقى عاملين كده. وتتصلح عادي ماشي. جدا. ماشي يلا. يلا واحد. يلا جاهز؟ 2 تلاتة. انا عدى اهو يا اسطى استنى يا اسطى نتفق على حاجه يا صاحبي. نتفق على حاجه. دي واسعة قوي. دي واسعة دي. يبقى انت لازم ترجع ورا شويه. لا يعني واسعة ان احنا نبقى قدام بعض. ده اسمه. أعتقد. ولا لا إيه؟ احنا لازم نبقى قدام بعض. طب ما كده يا اسطى وجع قوي. كده هنركع. قرب اهو قرب مني. ايوه. إيه قرب ده؟ مني. طيب روح بس تعال. يلا. تعال. ماشي حلو. ايه اجي فين؟ آه. اظبط زوايا. صعبه كده والله. ماشي روح. تعال. يلا سبيد ران. ماشي.
انا نسيت دي والله، نسيت. يلا مش مشكله ماشي يلا. حلو. قدام بعض بقى، قدام بعض وخلي بالك عشان في ماشي يعني ارجع بقى، ارجع بحيث ان احنا نبقى ايه فاردين ظهرنا يا اسطى. انا تمام انت تمام كده؟ انا عارف الظهر اكتر من كده ايه. تعالى بقى على الاخر يعني ايه على الاخر؟ يعني على اخر النط عشان نبقى قريبين، فاهم؟ لا انا كده مش تمام، انا كده مش تمام كده، انا تمام. انت طول عمرك مش تمام والله. ها يلا يلا جاهز؟ عد. 1 2 3. حلو كيمستري. يلا. يلا استنى بقى، بالراحه معايا بالراحه. مش دي شوكولاته كوفرتينا يلا. فاكر شوكولاته كوفرتينا اللي كان ايوه والله. يلا اهو. يلا فين بقى؟ يلا ازاي؟ انت ليه؟ لحظه انت بتنط حضرتك جيت تحضني. لا انا ما حضنتكش ثانيا، انت نطيت من غير ما انا اقول يلا. ايه ده ايه الوضعيه دي؟ استنى اهو يلا. دي سهله دي بتاعتنا. طب يا اسطى انا مش عارف انا فين والله، انا مش عارف انا فين. طب بص ايه ده؟ لف خالص عادي. يلا اقف على الطرف نط اهو. يلا اهو. حلو اهو نط بقى. شايف بص دي شفت. يلا جاهز. يلا اهو. ها ليه بقى ليه وانا بنط اتسحبت لك ليه؟ يلا ايه ده؟ انا عملت باك فليب. انت بقى ونطيت وخدتها على صدرك، انا بقى عملت حركات غريبه عندي. ايه ده؟ ايه اللي نطيت عليا على فكره؟ تعال يلا روح. كسرناها 36 مره. ها عادي ولا يهمك. يلا جاهز. انا جاهز. يلا بسرعه. ايه ده؟ روح بقى وهجي لك. عندي استنى اهو. يلا ايه ارجع. اصبر بقى، نط بقى. بس اقف ما تمشيش كتير. ارجع بس حلو نط يلا. بس ايه ده؟ هو ده ايه؟ ده عادي كده بس خشب ونط من فوقيه. حلو. ارفع بقى فوق. بس ارفع ايدك فوق. اكيد ماشي. استنى ماشي جاهز. يلا تاني. هننط بقى، هنقضي نطه ما ننزلش عادي. يلا تاني. ايوه يلا هوبا تاني. يلا هوبا تاني. يلا يلا هوبا تاني صغيره. بس استنى بقى. حلو. لا ماشي بظهرك بقى ولا قدام بعض؟ يا عم يلا يا عم سبيد ران. انت بتتكلم في ايه؟ هي كده والله. ما تتكلمش خلاص. ايه ده؟ هي مش تيجي لا هتيجي تعال هتيجي تعال هتيجي. ايه ده ازاي؟ روح هي خلاص في ايه؟ يلا تعال عشان نبان محترفين في الفيديو بتاعنا. سهله شغل الصناعه المحتوى ده مش والله اهو. ايه ده يلا تعالى يا اسطى خليك يلا نخش الجنه. استنى يا اسطى دي محتاجه تايمنج يا اسطى، محتاجه تايمنج والله كانت هتعدي قوي شيء. والله ابدا. روح لازم نتفق مع بعض. يلا حلو جميل ممتاز. نقف بس. ايه ده انا اللي هخش الاول. استنى ماشي. بص اعمل كده. بص ارفع بقى فوق. ارفع فوق. ميل اني مين؟ اتجاه شمالك. ميل اتجاه كده بس. ها يلا اول ما يلا يلا اعدل بقى ولا مش هتعدل؟ استنى لا زي ما انت ايه يا اسطى بالراحه. اقف اعدل بقى. اعدل بقى. ارفع لازم نعملها بالطول. لازم نعملها بالطول. بس قصاد بعض. لا بس معايا بالطول ليه بترجع؟ اقتلني لا لو كده هننجز اكتر. اللي انت شايفه لما تروح عندك تاني. لما تروح عندك ماشي. يلا اقف اثبت. اقف ماشي. لما تروح عندك انا واقف على فكره. ما انت بقى ايه يا اسطى اقف قدامي يا اسطى. خليها في نفس المستوى يا اسطى. اهو يلا. ايوه خليك. ثانيه يا اسطى ايه اللي يلا واحنا متفقين لما تروح عندك. احنا مش مستعجلين. مش داخلين كاس العالم. طب يلا ماشي. خلينا نتكلم مع بعض. صح انت صح. انا مثال قذر. احنا لازم نتفق مع بعض يعني ايه ميل ويعني ايه عادل عشان احنا ايه. ماشي. ليه بتشكل بيها؟ انا مش فاهم. مش عارف حسيت ان انا لازم اعمل كده. اقف انا عندي. انت عندك ADHD والله عندي. انا بحمد الله. اقف خالص. ما تعملش حاجات مفاجاه بس انت بقى قلت لي بقى خليك قصادي بقى. ايش اقف قصادي بالظبط اهو. لما تروح عندك ماشي. يلا اقف. اثبت بقى. لما تروح عندك ماشي. يلا اثبت. اظبط لما تروح عندك ماشي. يلا اقف دلوقتي. بس كمل. ليه بقى القرار ده؟ ليه خدنا التشيك بوينت؟ خلاص يلا. دي سهله. يلا ايه ليه الوضع ليه نزل تحت قوي. اهو يا بس انت فهمت.
انا فهمت يعني في أنا فهمت. ماشي مش هتعرف تيجي هتعرف تيجي اهو. انزل بقى قوي انزل قوي يلا انزل قوي اهو يلا نط. يلا نط. حلو بص بس بقى اهدى، هنمشي عادي عادي. هنمشي عادي ماشي قدام بعض. فيها فخاخ ولا ايه الكلام؟ فيها فخاخ ولا ايه الكلام؟ رد عليا. لا ما فيهاش لا. ليه في كتب كده مخيفه؟ مش ما عارف أعرفش. كويس اهي جميل نط. ماشي هنط. انت بقى روح هناك الاول. ماشي اروح تاني. ماشي انت بقى هتروح. انا وراك هروح يمين وانت وأنا هروح هتيجي. عندك. يلا جاهز؟ يلا 1 1 2 3. حلو قرب بقى على ماشي، الاخر. ماشي. انت هتروح وانا هاجي ماشي. 1 ارفع ايدك اهو على ماشي؟ اخرها على اخرها. ماشي 1 2 3. لا التاتا دي وحشه يعني ايه تاني؟ مش عارف يعني حسيت ان لا. في حاجه في مش- التايمنج غلط. هي مشكله في التايمنج مش في النط. لا اكيد مش انا الغلطان يعني اكيد. يلا الحمد لله يلا بينا. حلو. بس اقف. اهي. عايزني انا اروح الاول؟ ماشي روح انت الاول. تعال ماشي هروح انا الاول. انط. ماشي نط. حلو. ليه النطه الثانيه؟ انت استنى نطيت مرتين يا عندي اسطى، نطيت مرتين والله. بيلايك ساعات بيلايك. ماشي انا معاك ماشي. تعال انت ممكن تنط معايا نفسك. في ايه بينط مرتين؟ والله ماشي كل مره بحسك هتروح. ماشي اهو. ما كل مره إيه ده بتمشي إزاي؟ اشمعنى في اخر واحده؟ ازاي اصلا؟ بقول لك ينفع ياخد تشيك بوينت من غير ما شيء ازاز؟ اللعبه طويله قوي صح؟ هو فين؟ يا عم يا لهوي. الطريق يعني ما تبصش فوق ولا تحت ولا انا بصيت فوق. تعالى يلا تعال. مش محتاجين نوطي والله بس يعني ماشي بحس بامان اكتر لما اعملها. يلا تعالى يا مان تعالى. ها اهو يلا. هو انا لابس سكيت؟ طيب والله انت بتعمل حاجات غريبه. انا بتزعلق ليه؟ يا يخرب بيتي دبل جامب جاهز. اهو ها بص الله. اهو اهدى بقى اهدى. اهو عملت دبل جامب. ايه ده يلا هننط مع بعض ماشي ماشي؟ حلو. يلا استنى هننط واحد. على البتاع ولا نسكبها؟ مش فارقه هننط ابعد حاجه ممكنه على البلاتفورم. الله يخليك. ماشي ارفع يلا، فوق. واحد ماشي 1 ايوه 2 3. حلو. بس. تشيك بوينت. يا رب يا رب في حاجه هنا خطر. لا انت لا يا عم تشيك بضهرك براحه عشان لو مت هنا انا هزعل والله ما ينفعش اموت هنا. ايه ده؟ ايوه انا بقى هروح كده وانت أيوة، هتلف. ايوه ارجع بقى ارجع. بس. ايه بقى هتنط بقى انت هنا ولا مش هتنط؟ مش محتاج. لا مش هنط مش محتاج انط. روح يلا براحه هو مين اللي طلب الازاز ده بس؟ واللي ايه مدى براحه. اهميته؟ مش عارف هو ساكن فين اصلا يعني. ماشي استنى هي كده بقى اطلع انت بقى. ارفع ايدك ايوه تعالى. على اخر تعالى. والله ما ينفع نموت. هو ايه اللي بيقع معنى يعني نوصله بعدين بالراحه ماشي؟ بالراحه. ايوه لف بقى. هنا فيها شويه حته كده ايه مطب. استنى ايوه ايوه فيها ماشي. مطب تعالى روح في نطه ورايا. نط على خفيف استنى. عادي وارفع ايدك فوق. انت كويس. ايوه اها ايه ليه مستنيك تنط. انا مستنيك روح. تنط هي دي تشيك بوينت. لا ايه بس انا مش هجري ها. ماشي. ايه ده فين التشيك؟ ايه ده ايه ده؟ نط ورايا. الحمد لله. تشيك بوينت الحمد لله. هننط بقى على يا ايه؟ لهوي. على هلمة المهندسين دي. لازم ناخدها بسرعه يلا. ماشي يلا بالسنس مالكش دعوه ماشي امشي بالسنس. كل واحد بسنسه. امشي بالسنس. ايوه امشي بالسنس انت كويس. حلو والله انت كويس. احنا عسل. والله العظيم انت كويس. والله ما في والله انت زينا. كويس. روح بقى استنى ميل بقى. استنى ميل بقى واشجيلي يا واد عمي. يا عمي ارفع فوق. ايوه بس تعالى. ايوه تعالى. روح بقى. تعالى. روح بقى. لا ارفع استنى انت ليه جاي ما هو عليا؟ احنا هنروح أنا سوا. المفروض لا ايوه روح بقى لا، انت ما على تخش يمينك معايا، امشي معايا بقى. يمينك انت بقى يمينك. ماشي يا اسطى روح ما انت يلا. عشان ما تخبطش انت. يلا. تعالى يلا انا كويس حلو. عدي اجري بقى، بقى عدي اجري. ارفع بقى. بس قاعد حلو. ارفع بقى فوق قوي. امشي. على الاخر. لا لازم نروح مع بعض بالعرض. لو رحنا بالطول هتتكسر. ما بالعرض هيكفينا. حاسه ضيقه قوي. اكتشف. ماشي روح عادي نط انت بس. جاي ارفع فوق. ماشي ماشي اي اعدل بقى اعدل. ثانية يا اسطى يعني ايه اعدل؟ يعني ميل. اسمها ميل مش اعدل. ما هو احنا اسمها ميل. عادلين لما بقول لك اعدل. اعدل يبقى العكس. اسمع. اعدل يعني بالعرض، ميل يعني بالطول ميل بس. ما تقوليش اعدل واحنا عادلين. يلا ميل. يلا روح بقى يلا ميل بقى اعدل. ازاي يا اسطى عملت كده؟ انت ما انت بطل تقول ميل واحد. ماشي يا جماعه انا كويس. هنرفع بقى هنميل. بس واحده وما تلفش ماشي. امشي خط مستقيم. ارجع تاني زي ما كنت بس. يلا. ارجع بقى. يلا. كمل حلو كمل بس. تشيك بوينت. هنعدل. يلا ولا نعدل ولا نهب باي حاجه. تعال دي يلا. حتى مش محتاجه اي نط. تعال بص اهي النط بقى هنا. ايه ده بقى؟ هنعمل ايه هنا بقى بقى؟ هننط بقى يا استاذ. اعدل بس كده. ايه؟ هنا هننط بقى خالد ايه اه مع ده. بعض. يا اسطى احنا بعد كده نروح. وضعيه دي وحشه قوي. ده ليه؟ يعني بص الحته اسفل الظهر صعب. انا جالي بص الديسك اصلا. تخيل لو عملنا يعني بص
صعبه جالي الديسك بجد، انا سامعني بنزيق والله العظيم. جاهز. هننط جاهز، ازاي جاهز، بقى جاهز. مع بعض ولا بضاء ولا ايه؟ هوبا هوبا على طول، انا عارف ماشي. انت فاهمني، انت شاطر. يلا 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 هوبا. هوبا. هوب لا ما جاتش الهوبا دي، اهي ما جاتش الهوبا دي خالص. طب ماشي يلا هوبا انت. انا ههوب انا هوب انا هبيت انا خليك هبيت خليك موب انا عندك هبيت وانا هوب أهو، عندك. بس بس هتروح انت الاول. يلا استنى. خدت القرار اصلا. يلا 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 ايه يا اسطى، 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 يا اسطى احنا مع بعض في انا الفريق. قلت لك يلا. احنا مع بعض في الفريق.